السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم عند وكيلي اونسولايف. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم اون ديتاي هاد القربه ديال الضوء الكتريك، كيفاش ممكن تركبوها واخا ما تكون كتفهم حتى شي حاجه في هذا الشيء. راه ممكن انك تركبها، باش ما يبقاش نصيفطوا لك راكبه بحكم ديال لومبالاج ديالها كيجي هكا. هاد الطريقه ديال التركاب اللي غادي نوريكم راه صالحه لكاع الموديلات اللي كنبيعوا. حنا دابا تقريبا دوزنا شي 4 ولا 5 د الموديلات، ومازال غيجيو موديلات اخرين تقريبا عندهم نفس البرانسيب. اول حاجه كتجيك القربه هكا. حنا الحاجه الوحيده اللي كنفيريفيو فاش كنصيفطوا لكم هاد البومبا هي الموتور. الموتور خاصو يكون خدام. ثاني حاجه هو هاد لي زاكسيسوار كنقلبوهم وحده وحده باش ما توصلكم حتى شي حاجه ناقصه. صافي. اول حاجه هانتوما الاخوان، كاين هاد الريغلاج هذا ديال الموتور كيركب في هاد البلاصه. هذا كيعطيك واحد لوبسيون. دونك هنا الا بغيتي تخدم بالريغلاج كدوز جهه الدائره وكتشوف القوه ديال الموتور اللي بغيتي، واش بغيتي غير شويه كما كتسمعوا دابا، ولا بالجهد ولا بالجهد كاع بحال هكا. سينو كتبقى خدامين بلا بريسيون ديال البومبا. وانا كنفضل انه يسكت بحال هكا وتخدموا بلا بريسيون ديال البومبا ديريكت. دونك هذه اول حاجه. هذه البلاصه ديال الشارجور من كيتشارجا، هذا الشارجور ديالها. هذا بلا ما نفتحوه كنجيو كنركبوا القبضه ديال المانيوال. من واحد القضيه اخرى، تقدر هادشي ديال المانيوال ما تخدمش به. مثلا انا بغيت نخدم مانيوال، بغيت نخدم غير الكتريك، كنجي كندير الغلاقه هنا في البلاصه ديال المانيوال، كندير هذا على قبل الوسخ، كنسد، كناخذ اللونس ديالي. هاد اللونس كما كتشوفوا قرب حدايا هنا عافاك. هاد اللونس كما كتشوفوا راه كيطوال مازال، كتفتحوا من هنا يقدر يطول حتى لهكا، وكتعاود كتسد هاد البلاصه هادي. قرب حدايا عافاك باش يبان لك شي مزيان. يزيد قرب مازال. ها هي هاك. واحد الحاجه اللي مهمه غنبقى نذكركم بها في هذا الفيديو هو انه ضروري هاد الزديات وهاد لي فيلطاج اللي كندوروا يتسدوا مزيان. علاش؟ حقاش البومبا كتخدم بلا بريسيون. كما كانت منفسه من شي فيلطاج من شي بلاصه ما غاديش الموتور يخدم معاك، غتلقى الموتور غيبقى خدام ديما. هو مدير بواحد الطريقه ديال انك فين ما تورك يخدم، فين ما تورك يخدم. الا هو خدام بلا ما تورك عرف راه عندك مشكل في لا بريسيون، ولا كيما وريتكم دابا هذه ما مريقلاش. كناخذ التيو كما كتلاحظوا هو داير هكا. يزوم لي على يدي عافاك. كنجيبو هنايا كندخلو وتنكرفوا هذه مزيان. ضروري كتكرفوها مزيان الاخوان باش ما يبقاش لا بريسيون. هي راه باللي كتكرف ما كيبقاش يدوز لا بريسيون. اللي ما قدرش راه ممكن يدير لها شبكات ولا شي حاجه، غير هي راه من الاحسن دار غير بالليل. الجهه الاخرى الا كنا غنخدموا الكتريك، الجهه الاخرى كتجي كتخشيها بنفس الطريقه هنا وكتدور وكترد البال. يا اخوان ردوا البال. الا غتدخل الفلطاج عوج، الا ما مشيتيش مع السنينات مزيان، الا دخلتي الفلطاج عوج ما باقيش غتكرف لك هكا بسهوله. كما كتلاحظوا انا كنكرف دابا غير بصباعي. الا دخل من الاول الفلطاج عوج غتلقى مشكل في الكريف ديالها، ما باقاش مازال غتكرف لك. هادشي اللي كاين. هي المرحله الاولى. هاد لي زاكسيسوار كاملين، هادي ديال الظهر نوريكم. هادي ديال الظهر حتى كيفاش كتركب. هادي يكفي انك تدخلها في هاد السكات اللي كاينين هنايا هنا وهنا. هادي باش مزيانه وما كتخليش الظهر ديالك يعرق، يعني كتهوي لك الظهر ديالك وتبعدو شويه على الحوض ديالك.
نخليو هاد المسائل ديال المانيوال حتى من بعد. هادشي كامل خاص بالمانيوال. دونك انت كتختار. بالنسبه للروس اللي كاينين الاخوان، كيبان الروس يجيو معاه كما كتشوفوا معنا 4 ديال الروس. هذا الراس كيدار للرش الطويل. مثلا عندك شي قنتات في المكازا ديالك ولا في الكوري ديالك، ولا مثلا شي شجره طويله بزاف، هذا راه كيمشي حتى 3 متر و4 متر ديال لابريسيون، زايد داكشي اللي في يدك هنايا، دونك راه كيمشي بعيد. كاين هذا الراس هذا فيه جوج ديال الروس، الا بغيت ترش في واحد المنطقه اللي مثلا هكا عريضه، كاين هذا العادي ديالو، وهذا ديال الرش الضبابي. وانت كتختار على حسب البوزوان ديالك شنو بغيتي تختار. المهم حنا غادي نركبوا دابا هذا. التركاب ديالو راه ساهل كما قلت لكم. زومي معايا الفلطاج. دائما الاخوان ملي كنبغي نركب الفلطاج كنحاول يكون هكا فيرتيكال معاه، ما يركبش عوج، حقاش الا ركب عوج ممكن يبقى يبيردي لكم. كيركب نيشان ونحاولوا نزيروه باش ما يتنفش. كيتزير من هنا، وهذا تا هو راه كيتزير. هذا كيتزير على حساب واش انت بغيتي الضبابه مزيان ولا بغيتيها شويه، ولا كي بغيتي الضبابه ديالك من هنا. وهادو كاملين هاد الريوس راه فيهم هاد لوبسيون هادو، وتا من هنا ممكن يبيرد، يعني خاصك تزيرو مزيان. بالنسبه للبومبا ديالنا راه هكا. دونك الا لصقنا ليها الصمطات ديالها صافي، راه هكا راه خدامه 100% الكتريك. دابا غندوزو للبارتي ديال المانيوال الاخوان. كنجيو كنركبوا البومبا ديالنا صافي. هذه كتجي كتخشى نيشان، كاين واحد التقيبه تما خاصك غير تضربها هكا نيشان، هي كتجي شاده بلاصتها صافي، كتبدا كدور صافي. وهذه هي البومبا. هاد البوشون الاخوان ضروري كيدار هنايا، كيدار في هاد الا كنا غنخدموا الكتريك خاص البوشون يدار هنا. كنا غنخدموا مانيوال غنحيدوا التيو من هنا ونديروا البوشون هنا، ونركبوا التيو في هاد البلاصه. وهذا تا هو ممكن يبيردي لك، يعني تا هو خصو يتزير مزيان. واحد المرحله اللي شويه تقدر ما تبانش لكم، كتجيو هنا لهاد البلاصه هذه. انتم الاخوان بالنسبه لابارتي مانيوال كتجيو كتقلب البومبا ديالك، كتحيد هاد لابارتي هذه اللي هنا كتكون راكبه هنا، كتحيدها. وكتلاحظوا كاينه واحد البلاصه ديال هاد الجوان هذا، كاينه هنا في هاد البلاصه صافي. يكفي تحلوا الغلاقه ديال هذه وكتصيفطوا الجوان، غير تردوا البال يعاود يطيح لكم تما لداخل صافي. كيشد بلاصتو هو تما داك الجوان، كتبقى كدورو حتى كيشد بلاصتو. نعاودو نسدو هاد البلاصه صافي. كاينه هاد لابارتيه هادي حتى هي، وحده كتخشى من الداخل، هذه كتخشى من الداخل، والاخرى كتخشى كتطلعوا هذه كتاجيستيوها معاها، كتخشيوها هنا. قبل كاينه واحد لابارتيه قبل ما تخشيو هذا، كاينه هاد لابارتي هنايا، هادي كتجي هنا كتشدهم بجوج. صافي الاستاذ، جهه كتشد هكا وجهه هكا. وهاد الفيليلات اللي تيبقاو عندنا هنايا، هاد الفيليلات هما اللي تيزيروه. كتجي كتخشي في التقيبه اللي عندك هنا فيليل، تخشيو هاك كتحلوه بحال هاد الشكل هذا صافي. ما كتبقاش تخرج. نديرو فيليل ثاني في هاد لابارتي الثانيه. هادي راه تيجيو فيها الجوان. هاد الجوان هذا اللي كيبان لكم كبيره ديال البومبا مانيوال، نهار كتحتاجو تبدلو، ولا هاد الجوانات الصغار الا وقفتو عليهم كيجي فيها الشونج ديالو. المهم هذا كيتركب في هاد البلاصه. شنو باقي لينا ثاني؟ صافي كتحيد هذا من هنا، دابا الا بغيتي تخدم مانيوال كتجي كتركبو في هاد البلاصه.
ودائما كما كنقول لكم انا هذا الفلتاج خاصو يبقى نيشان وتكرف له ماكسيموم باش ما تبردش. وهاد البوشون هذا كنحافظوا عليه باش نسدو به البلاصه ديال الالكتريك. هذه في حالتي لا كنتي خدام واحد 6 سوايع 8 سوايع ولا ما شارجيتيهاش وانت ضروري خاصك تخدم كتولي مانيوال. انت درنا واحد البوصه نعمروها بالماء راه الاستاذ راه قياسات هادو كاينه هادي كتركب هنا في هاد البلاصه تردو مع الباله تعود تهرس. هادي فاش كنتو خدامين بها الكتريك صافي كتفيكس هادي هنا. وهاد البياسه هادي الاخوان راه كتجي هنايا باش يزقى فيها اللونس صافي. هادي البومبا. المهم هادو راه تركبهم راه ساهلين. الريوسه هادو اختياريين. لي زاكسيسوار ديالها كيبقاو شي جوانات هنايا والجوان الكبير ديال البومبا. الشارجور حتى كتحتاجوه. وهادي لما بغيتوش تخدموا كاع بالمانيوال. المهم الاخوان كما قلت لكم هادي من الاحسن تطفى هنايا ويبقى ديما الاتجاه فهاد الخط هذا. صافي كتسدو هادي لافونتاج ديال هاد البومبا الكتريك هو انك معاه كتبرك. هانتوما الاخوان معاه كتبرك كتخدم يعني الخدمه ديالها كما كتسمعوا مع البركه. وهذا راه كيتريقل هكا. دابا الاخوان كون ما كانوش هاد المسائل كاملين مكروفين مزيان ما غاديش تسكت البومبا غتبقى خدامه كيبركتي كيما بركتيش. نعم هضر شنو نديرو رشاش. المهم هانتوما هذا نديرو هذا الطويل هانتوما الاخوان راه واصل السقف. صور السقف. انت شو تالي نوصل شو تالي نوصل غير هنا راه كاينه 4 متر دابا. والسقف الا كان السقف هانتوما السقف ها هو ضارب بالجهد كاع. نجربوا اليوم الاخر حتى هو. يلا سير. هذا ديال الضبابه. اللهم بارك كانت الضبابه باش تعرف راه كاينه لابريس. وانت شوف كنوريك عليها كي بغيتي تسقيها مولاي. انت كنصيفطوها في المغرب كامل بالثمن مناسب.